نبايش. احنا جاسم. كلا. You from عراق. City. تعرف انه جاي من عليه، جاي من 2 كيلو جاي. اسهل شيء. اليوم معانا فقرة تحدي 7 ثواني، انا وزميل اخوي اللاعب علي جاسم. تفتح الظرف ونشوف. يلا تسألني انت لو انا اسألك؟ راح اسأل انا. اذكر ثلاث اماكن زرتها في كردستان. شارع 100، شارع 30، شارع 60. هاي شارع، اماكن. اي اماكن، القلعه، الاسكان، ها. هاي بيها غش، ماكو وقت. سني. اذكر اسماء ثلاث هدافين في تاريخ نادي القوة الجوية. ثلاث هدافين؟ ايه. وليد ظهر، حماد احمد، اكرم عمانويل. اذكر اسماء ثلاث مطربين اكراد. صعبة هاي مو؟ ابراهيم طاطس. يلا راح اجاوبه، بدا واحد. ما اعرف، ما اعرف. خلاص. خلاص ما اعرف. مع اي لاعب تشعر بالراحة اكثر على ارضية الملعب؟ ايمن حسين. اذكر ثلاث حراس مرمى المنتخب العراقي. إيه، قديمين لو جديدين؟ لا، جديدين. نور صبري، جلال حسني، محمد حميد. اذكر ثلاث اكلات كردية، يلا. دولمة، بريانة. خلاص. شكرا على برنامج فقرة 7 ثواني. حلو. Thank you, thank you very much. اليوم معنا فقرة إجابة تعليقات الناس. بايش، ايش قد تشوف جمالك من 10؟ يعني تقريبا 8 من 10. هواية. 8 من 10. انا اشوفها هواية. هسه ناس 10 بطية 6. حودي، من 10 ايش قد تعطي جمالك؟ جمالي؟ اي، تقريبا 1، 2، اي صريح، بس يمكن قلبه 9، 10، ما بيش. هذا شكرا على مشاهدتكم فقرة comment. الآن معنا فقرة التحدي. شاكري، سواريز، هذا شو طار. اسمه؟ مهدي طارمي. صربية، ما جارب صربية. ما أعرف. اليتش، مدرب الشرطة. شنو مدرب؟ ملاعب. اي، كان لاعب، اي، ما اعرف. امريكا. امريكا عندهم واحد اسمراني يلعب شبه امريكا، ما اعرف. برازيل. نيمار. نيمار. انا اسبانيا. دي بروين. كوريسون. سون. انا حكيم. زياش. حكيم، هاي جزائر. جزائر. رياض محرز. ابو ضياف، اي ابو ضياف وياه. ابو ضياف. لا، ابو ضياف. كروس، روني، سالم دوسري. المعز. معز مغورة، ما شو اسمه اللاعب الريالي اليسراوي. اردا توران. نبايش. احنا جاسم. امبابي، روبن، فان دايك عادي، هذا شو اسمه كاميرون مهاجم. ساندو ماني. لا يا ساديو ماني، هذا شو اسمه توتي. يا توتي. كاميرون. توتي. هاي كاميرون. يا توري. سنغال، ساديو ماني، جاوبت انا خلص. إيه. هسه انا فزت؟ وانت واحد فزت. ايه، خلينا نلبس الحزام، الحزام. هاي الهديه مو؟ اللي بيكرهه علي جاسم. دولمة. ما اكره اي شيء، هاي نعمه الله، يعني شو يجي بالصينيه اكل. يا صيني. اي، يعني شو يجي بالصينيه اكل، ماكو شيء يعني اكله تنكره. شو نوع الطعام اللي يحبه بايش؟ سمك. صح. بس عبالهم جاي نغشش ترى. لا، ماكو لا. اي شيء. يوم ميلاد علي جاسم، تاريخ. البلاد؟ بشهر السادس يمكن 5 6. لا لا. غلط. 2004، 24/1. أحلى ملعب بالنسبة لإبراهيم؟ لعب. ملعب لعبت بيه تسأل. إيه، اتلتيكو مدريد. صح. لعبت مع المنتخب. صح. اسم الملعب اللي علي ما يفضل، ما المفضل لك؟ ما يحبه يعني. ما يحب ملعب البصرة الثاني مو الأول. لا، ملعب التاج ما احب. ماكو الآن ملعب تاجي. هو يعني ما احب يعني الملعب. لا. هم عندنا جاي ملاعب يقولون ماكو اصلا، ما يلعب عليه دور هاي يقول لك السنة. حتى لو قبل مو هاي السنة. حتى لو قبل الملعب ما احبه. قبل ألا. ايه، ملعب تاجي. كم لغة بيتكلم إبراهيم؟ وحده وبالقوة عربي. لغتين غلط. شنو هي اللغة؟ انجليزي. اتكلم. اي، قليل انجليزي يعني يعني أتكلم. هو شنو؟ good morning، how are you؟ اي، انا اتكلم انجليزي. يعني خلينا أتكلم نتكلم هسه. إنجليزي. انتم مو تعرفون انجليزي، تكلموا وياه انجليزي. لا، أتكلم يلا. إنجليزي. اي سؤال سيلي. انت تعرف؟ انا ما اعرف، انا سألتك لك هالسؤال. اي، لا، يعني قليل اعرف. يعني مو قليل، انا لو اتكلم طلاقيا او ما اتكلم. You from؟ عراق. city. تعرف انك جاي من عليه، جاي من اثنين كلمتين جاي. اسهل شيء city يعني بغداد. الله. سيارة المفضل بالنسبة لعلي؟ الجيب. حاليا لا، انا عندي جيب، قال جيب. صح لو غلط؟ صح. شكرا على مشاهدينا الكرام، ان شاء الله تكون حلقة ممتعة ونكون خفيفين ونظل عليكم، واشكر اخويا وزميلي ابراهيم بايش كم. هي ختمتها بعد. لا، بعد غير يسولف، تشكر جماهيرك، محبينك. اكيد طبعا، شكرا لهم وشكرا للمشاهدين خلف الكواليس، اكيد شكرا على الحلقه، كانت ممتعة مع اللاعب اخوي وزميلي علي جاسم، ان شاء الله تكون حلقة ممتعه. انا اشكر خلف الكواليس ثلاثه، اختي الزميلة واخوي واخوي. انا اشكر اختي هنا.